ها هو البنات المسمن ديالنا بعد ما طيبته وساليته كامل، باش نوريكم كيفاش كيجي من داخل. كيجي ناشف، كيجي كله مورق، ورقه ورقه، رقيقين وطايبين، وما فيش ديك الحبيبات لا تاع السميد لا تاع حتى شي حاجه. ها هو رقيق، واخا قبيله رققناه مزيان، راه ملي كتحطوه يطيب كي سميتو كياخذ الفورمه ديالو، كيجي هكا غزال. ها هو طايب وكلشي مورق البنات، وريقات ورقه ورقه. ها هو كله مورق. وجربوها البنات ما تندموش، وبالصحه والراحه. كيجي غزال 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 غزال، صلاه على النبي. وبالصحه والراحه البنات، ونتمنى تعجبكم الوصفه ديالي والطريقه ديالي ديال المسمن. جربوه وردوا عليا في لي كومونتير ان شاء الله. يلا نخليكم، صباحكم مبروك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير معكم واحد المسمن سهل سهل وبسيط. طبعا المبتدئات ما فيه لا سميده لا فينو لا حتى شي حاجه. نحتاج غير الدقيق العادي، البيض الفورس، شويه المليحه صافي، وكنعجنوا الدقيق ديالنا، وشويه ديال سنيده على حسب الذوق. انا كاع ما كنديرهاش، كندير غير الملحه وشويه الملحه غير شويه وسميتو، ونعجنو عادي. وكنحتاجو الزيت مخلطه مع الزبده غير شويه، وشويه الزيت باش نقطعوا العجينه ملي نساليو، وشويه الفينو طبعا غير معلقه صغيره. ها هي غير معلقه صغيره للترق صافي. هادشي اللي غادي نحتاجو. كنحتاجو شويه الملحه غير شويه شويه هكا، ماشيش بزاف. قد هكا ديال الملحه شويه وصافي. الا بغيتو ديروا مع واحد شويه كوك ديال سنيده ديروها باش يجيكم محمر. انا صراحه كيجيني محمر بلا سنيده، حيت من بعد كندير معاه سميتو شويه العسل ولا شويه سميتو الفرماج باش ما يجيش حلو بزاف. البنات راه كنعجن بالماء دافي. صراحه هذا راه غير كنجمعو هنا، وراه كنعجنو فوق بلان دو طرافاي باش نعجنو مزيان. حيت البنات نقولوا المعقول ونقولوا الصراحه، راه المسمن راه السر ديال النجاح ديالو هو يكون معجون مزيان، يعني تعجنيه مزيان هكا كيجيك مورق مزيان ويتنفخ لك غير بوحديتو، بلا ما تحتاجي دوك الحوايج الاخرين ديالنا ديري الخميره لا ديري داكشي، راه ما عنده حتى شي فائده الا ما تعجناش العجينه مزيان. بس ضروري البنات تعجن. من بعد ما جمعتها في ديك القصريه نهبطها هنا باش نعجنها مزيان. انا عز عليا الصراحه نعجنوها البنات مزيان، بردو فيه الغدايل كاع حتى يطرطق. ها هو من بعد ما عجنته، ها هو راه صافي بدا كيطرطق، معجون مزيان. ها هو البنات بعد ما عجنته مزيان بدا كيطرطق صافي. دابا غنقطعوه كريسات صغارين
كيجي هكا زوين. دابا غنقطعو بشويه د الزيت. ها هي نقطعو غير بيدينا بحال هكا. شويه بشويه حتى نساليوهم كاملين. ها هو بعد ما قطعته كامل درت له التقطاع كامل ودهنته بشويه الزيت باش يطلق على خاطر بلا ما نصدق. درت ليه هنا بلاستيك لا حتى شي حاجه، خليته هكاك ودهنت سطح العمل حتى هو. وجيت بديت بالاولى اللي بديت بها اللي قطعت، وغادي نصايبها على هاد الطريقه. ساهله البنات، ما تعذبوا معاه ما حتى شي حاجه. باش يجيكم مورق خص هاد سميتو العجينه تجيكم رقيقه. رقوها مزيان ما امكن. رقوها البنات ما امكن باش تجيكم مرق الداخل. راه هذا هو السر ديال التورق ديال الداخل. خص تكون العجينه معجونه مزيان وسرحتوها هكا مزيان. ما تخافوش منه، واخا هكاك راه ما كيتقطعش. واخا كاع يتقطع راه ماشي مشكل، يتورق حيت هادشي كامل راه كيتطوى. هادي جرحتها هنا بيديا كتجي على هاد الشكل كبيره هكا. نشرتها كامله. ومن بعد البنات راه كنجيب الزيت اللي كنت خلطتها مع الزبده وكنرش بحال هكا وكندوز يديا. وعاد كنجيب ديك السميده اللي كنت قلت لكم، ديك المعلقه غير شويه، غير نرشو بحال هكا صافي. نطويوها هكا ونعاود تاني نرش بالزبده وثاني شويه الفينو، غير شويه صافي. هادي راه كندوز غير عليها يديا حيت كانت فيها شويه الزبده. الا ما كانش كنزيد شويه الزبده غير شويه. كنرش يديا داك اللي كان فيها، داك الفينو اللي كان فيها راه سستو عليهم صافي. وكتبقى هكا ها هي مربعه. وكنحطهم على جنب حتى نسالي كامل هاد الكميه وعاد نرجع نطيب. كما قلت لكم راه كنسبقوا بالاولين اللي قرصناهم، راه هما باش كنسبقوا حيت باش تكون لينا العجينه ساهله وارتاحت شويه. حيت انا ما كنخلي الصراحه اللي يرتاح ل 10 دقائق لا 5 دقائق والو. كنعجنو كنقرصو كنبدا نخدم به صافي. ندير عاوتاني نفس العمليه الثانيه. نشروها كامل تسرحها مزيان البنات باش تجينا رقيق لداخل ويجينا مورق مزيان. تورق على حتى تقريبا يبان لكم سطح العمل. نفس العمليه كنرشو الزبده ونقرصو بشويه ديال الفينو غير شويه
تقريبا لهاد المسمن راه نحتاجو كاع غير معلقه كبيره ما كاملش ديال الفينو. كما قلت لكم ثاني راه كنرش صباعي صافي، ونفس العمليه. دابا هادو راه درتهم هنا تيسالي، تنساليهم كاملين ها هما. نطيبهم وحده بوحده ونوريكم ديك الساعه كي البنات. حتى درت المقله ديالي تسخن، عاد جيت نبدا بالاولى اللي قلت لكم اللي بديت بها، ها هي هذه. غنقرصها غير شويه كما قلت لكم، راه ما تقرصوهاش قبل، حتى ديروا المقله ديالكم تسخن عاد تقرصوها. ساهل ماهل، كيجي واعر ومورق. ها هو ما قرصتها هي، ونديرها دابا في المقله ديالنا اللي درتها تسخن. ها هو البنات ملي درت المسمن ديالنا، ها هو بدا كيتنفخ غير بوحديتو. درتها غير تا بياضت من التحت، قلبتها دغيا بعد ما سخنت الماقله ورشيتها بشويه الزيت، وراني قلبتها المره الاولى الشريطات، وهي تنفخات. شتي كي جات كيتنفخ كله، شتي كي جا كله كيتنفخ. واخا كان رقيق فاش كنت كرستو داكشي، ولكن دابا جا هو هذاك وتنفخ بوحديتو. شوفي الجناب كي داير، كلشي كيجي مورق بهذه الطريقه البنات، راه ساهله وبسيطه. هو كيتنفخ في البلايص اللي كان مازال يتنفخ فيهم، سهل وبسيط البنات، غير زعموا عليه وجربوا. وراه كما قلت لكم هذه هي الطريقه والسر ديال النجاح ديال المسمن. ما كاين لا خميره فوريه لا السميد، راه ما كاين، غير عجني مزيان اختي عافاك وورقي مزيان صافي غيجيك هو هذا.